تاع les hamburgers. توفيق de temps en temps يبغي les hamburgers، ندير له وحده. كاين كبار كيما هكا، كاين صغار كيما هكاك. شارلي راه يتمشى وحده، عنده وحده pour توفيق. تاني gâteau pour توفيق. هاي la marque، والله انا تعجبني la marque ماكسو parce que شغل فرضوا رواحهم في السوق تاع les gâteaux والشوكولا وصوالح. واش كاين واحد كنت ديال توفيق، شحال نلقاه؟ هذا c'est le meilleur. هذا شوف، هذا لصحاب الريجيم ولا même توفيق يبغيها. هذا شوف Croque Matin، كروك صباح. هذا كاع تقريبا اللي شفتهم ال supérettes يبيعوه 10 000، كاين غير هنا اللي يبيعوه 9000. غادي ندو زوج Croque Matin، c'est le meilleur. بيمو، c'est la marque بيمو تاع بكري، كل يعقل على بيمو، la marque بيمو. هذا c'est le meilleur صحاب الريجيم. هذا والله لا مخير. شوف même كي ترفدها خفيفة، même كي تاكلها خفيف، كي ديرها في القهوة وفي لاتاي ولا تغمس. انا نضرب غير منها انا والله العظيم. هذا il est trop léger. De temps en temps يجي في قلبي gaufrette غزغيزن في الليل، خاطر دروك الريجيم شوية حبس. Alors de temps en temps نبغي هاي البيمو، marque بيمو toujours وراه بيمو normalement، ولا تاني copier-coller تاع بيمو بيفا، راه فاهم بيفا من بيمو ولا بيفا، هادو copier-coller على البيمو. شوف ما يختاروش حاجة les marques. انا حاجة هادي اللي راه مدوختني. كاين واحد les marques كيما هادي بيفا، كي تشوفها تحسبها بيمو، خاطر même logo، راك فاهم، بالاحمر بالابيض وجاي مدور. ديروا au moins حاجة تاعكم. Voilà بيمو، هذا هو بيمو. شوف بيفا، راك فاهم، تقريبا كيف كيف. شوف كي تشوفها تغلط، فاهم، بيمو تاع بكري. Eh oui، la belle époque. كي نموت عليه هذا ال madeleine هذا، surtout كي يكون طايب bien comme il faut كيما هاك، surtout عندي وحده تكون شابه. كي يتغزغز هذا انا مدير 12 000، نموت عليه هذا مع الليل. هذا تاع كي تروح، هذا تاع كي يدوب، surtout لا كانت ال partie تاع البولا. هذوك اللي قلنا اليوم في بالي يلعبوا، تاع كي يخسروا، كون يخسروا ناكلها كاع. تعرف كون يخسروا ناكلها كاع، اللي كاع في خاطركم اللي ما يبغوناش. والله لا فرحونا خو، فرحونا يصفقوكش. راه حنا تاني غادي نصفقوا عليكم اليوم باذن الله. Je pense اليوم يلعبوها. انا ملي خرجت l'équipe nationale تاعنا مانيش نتفرج la Coupe d'Afrique، تفرجت غير لقطة تاع نيجيريا كاميرون. ابخي ما شفتش، ما تفرجت لا مصر ولا الاخر ولا ما نتفرج حتى واحد، نتفرج غير هذوك اللي قلنا باش نفرحوا لهم، راك فاهم. Bon c'est bon، هنايا طلع عنده شوية تاع روز، شوية سباغيتوس، وهادي روز راهم هنا 21000. هادو c'est des nappes، j'aime beaucoup انا كيما هكاك في la cuisine، فاهم. شابين هادو والله vraiment شابين les desserts. كون سقسي اختي على جدي حبه ولا تكون دير لها حبه، تقول لي لا علاش شريت هادي، علاش مالنا، فاهم. كيما ندير معاها ما نسلك. Alors نخليها هي تروح تجي وحدها. صوالح تاع اختي راك فاهم، صوالح كاع تاع اختها هنا. ايش توا شاي ذهبي، راك فاهم، شاي ذهبي 21500، 30 20000، 21500. معين باش دير les gratins 1500، 150، هذا ثاني 150 pour les gratins. نوريكم شوية. الشيرات تاني كيبغوا شوية فاهم. هذا 95 000. ايش هو هذا؟ انا ما نعرفش، ما تضحكوش عليا. هذا 105 000. هادو لافو، شوفوا 125 000. C'est des produits تاع l'étranger، français. C'est des produits تاع l'étranger. المهم هذا اللي اختي تكون sur place، هي اللي spécialiste في هذا المجال، عندها الخبرة والتجربة والدقه في النفس. انا هاد الصوالح ما نعرف لهمش، انا نعرف غير نغزغز. هادو 26 000، هادو ملاح باش تحط فرماج ولا حبسه، فاهم، تقطع حاجة. Bien، 26 000 راه عندي في الدار. عندنا tout ce qui est plastique de. ومنا شوف الزاج، انا وين كاين القلب راني حاضر، قلبي ابيض. وين كاين القلوبه راني حاضر خويا. هادو c'est des plateaux، هادو oui. كاين شحال من، كاين كيما هاك، كاين كيما هاك. Oui، c'est des produits français, hein, PDZ. ندير لكم un petit tour هاك تشوفوا معانا les assiettes، شوفوا les prix شابين طباصان والله لا شابين les DZ. Même في les restaurants نشوف des assiettes بزاف كيما هاك في هاد la couleur كيما هاك ولا gris. راهم vraiment à la mode كيما هكاك la couleur كيما هكاك و gris، وبزاف كيما هكاك مدورين. كي نكون في les restaurants ولا على بالكم انا نبغي بزاف تاع، نبغي des fois نفطر في les restaurants vraiment، alors نلقاهم بزاف كيما هكا. وحلو تانيك بلاصة تاع cosmétique كوفان فير، ça fait plaisir. ها باش تروح دير pique-nique pour pique-niquer، راه فاهم. شحال هذا؟ 460. ال panier هذا شحال هذا؟ 375 000.